بسم الله الرحمن الرحيم. من سماحة الإسلام ويسره أن العبادة فيه ساعة وساعة، وإذا داوم العبد على ذكر الله تعالى صافحته الملائكة. هيا بنا إلى مأدبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه آمين. فالله سبحانه وتعالى هو الذي خلق الإنسان، وهو الذي يعلم طبيعته وما يناسبه في العبادة والتكاليف. فليس المقصود من العبادة إرهاق الجسد، وإنما المقصود منها تهذيب النفس. ومن هنا فإننا نجد أن هذا واضح في سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكيف أنه علم هذا لصحابته الكرام. فيروي لنا أحد كتاب وحي النبي صلى الله عليه وسلم، وهو سيدنا حنظلة بن الربيع الأسيدي، قال: لقيني أبو بكر الصديق رضي الله عنه فقال لي: كيف أنت يا حنظلة؟ فقلت: نافق حنظلة يا أبا بكر. فقال أبو بكر: سبحان الله، ما تقول؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه يتعجب من قولة حنظلة، فهو صحابي وهو أحد كتاب الوحي، ويتهم نفسه بالنفاق. فقال أبو بكر رضي الله عنه: سبحان الله، ما تقول يا حنظلة؟ قال: يا أبا بكر، نكون في مجلس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعظنا ويذكرنا حتى كأننا نرى الجنة والنار رأي العين، فإذا انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وانصرفنا عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، يعني لاعبنا ولهونا. عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، نسينا كثيرا مما ذكرنا به رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أبو بكر: والله إني لأجد مثل ذلك، هيا بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلق حنظلة ابن الربيع رضي الله عنه وأبو بكر الصديق إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما وقف حنظلة على مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، نافق حنظلة. فقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ فقال حنظلة: يا رسول الله، نكون في مجلسك تذكرنا بالجنة والنار حتى كأننا نراها رأي العين، فإذا انصرفنا من مجلسك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، نسينا كثيرا يا رسول الله. فقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، لو تدومون على ما تكونون عندي من الذكر لصافحتكم الملائكة على فروشكم وفي طرقاتكم. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال هذا، ثم قال: يا حنظلة، ساعة وساعة، ساعة وساعة، ساعة وساعة. قالها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم 3 مرات. وهنا نجد أن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم رسم لنا المنهج في العبادة التي ينبغي على العبد أن يتبعه حتى يصل إلى الغاية المرجوة من عبادة الله سبحانه وتعالى، وهي الإقبال على الله بحب وعدم الملل من العبادة. فإن النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم يقول في حديث آخر: خذوا من الدين ما تطيقون، فوالله إن الله لا يمل حتى تملوا. معنى ذلك أن الإنسان إذا عبد الله سبحانه وتعالى فعليه أن يأتي إلى العبادة بنشاط، ولا يتأتى هذا إذا ألهب الإنسان ظهر نفسه بالعبادة المتكررة،
فإن النبي صلى الله عليه وسلم أرشد سيدنا حنظلة بأن العبادة ساعة وساعة، وإذا داوم الإنسان على الذكر صافحته الملائكة. وهذا ما حدث لأحد صحابة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وهو سيدنا عمران ابن الحصين الخزاعي. سيدنا عمران وصل إلى درجة الربانية حتى إنه كانت تصافحه الملائكة في الطرقات. كيف وصل سيدنا عمران إلى هذه الدرجة؟ أولا، أسلم سيدنا عمران في العام 7 من الهجرة، كما أنه رضي الله عنه كان حريصا على العبادة، وسلك بعض الخطوات التي أهلته إلى أن يكون عبدا ربانيا تصافحه الملائكة في الطرقات. أول هذه الخطوات أنه صبر على ما ابتلاه الله عز وجل به من المرض لمدة 30 عاما واحتسب. فقد ابتلاه الله تعالى بالمرض في جسده لمدة 30 عاما، لكنه كان يصبر. وعندما كان يواسيه إخوانه من الصحابة كان يقول لهم: إن أحب الأشياء إلي أحبها إلى الله تعالى. الأمر الثاني أنه رضي الله عنه كان يحب أن تظهر عليه نعمة الله تعالى، وكان يلبس أفخم الثياب. فلما قال له بعض الصحابة في ذلك: أين هذا من الزهد يا عمران؟ فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله إذا أنعم على عبد نعمة أحب أن ترى عليه. ولذلك كان رضي الله عنه يحب أن ترى عليه نعمة الله سبحانه وتعالى. الأمر الثالث الذي جعله يصل إلى درجة الربانية أنه كان لا يحب الفتنة ولا الوقيعة بين المسلمين، ففي عهده وفي عمره عاصر الفتنة بين علي رضي الله عنه ومعاوية رضي الله عنهما، فما كان منه إلا أنه ابتعد عن الفتنة وقال: لأن أرعى عنيزات في رأس جبل أحب إلي من أن أرمي بسهم في أحد الفريقين أخطأ أم أصاب. وكان ينصح المسلمين دائما بعدم الاشتراك في الفتنة، ويقول: إلزم مسجدك، فإن دخل عليك من يقاتلك فالزم بيتك. إلى هذا الحد كان يحذر رضي الله عنه وأرضاه من الفتنة، لأن الفتنة في دين الإسلام أمر عظيم. أما الأمر الرابع الذي وصل به إلى درجة الربانية فإنه كان دائما مستبشرا بعطاء الله سبحانه وتعالى، فإنه قبيل وفاته أوصى أهله إن إذا مات وفرغوا من دفنه ورجعوا إلى البيت قال لهم: انحروا وكلوا وأطعموا وأبشروا، فلا ينبغي أن يقابل موت أحد من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم بشيء من الجزع. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وأبشروا، أي وأبشروا بثواب الله سبحانه وتعالى. وقبيل وفاته اعترف وقال لأحد مقربيه وهو عبد المطرف بن عبد الله، قال له: ألا أحدثك حديثا ينفعك في الدنيا والآخرة؟ قال له: بلى. قال له عمران بن الحصين رضي الله عنه: لقد جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين حجة وعمرة ولم ينهى عن ذلك حتى مات، ولم ينزل فيه قرآن يحرمه، وإنه كان يسلم علي حتى اكتويت، يعني كانت الملائكة تسلم عليه حتى اكتوى بالنار من ذلكم الداء الذي ابتلاه الله به. قال: فتركت، أي تركت الملائكة السلام عليه. قال: فتركت الكي فعاد، أي فعاد سلام الملائكة عليه. بهذه الخطوات وصل عمران بن الحصين رضي الله عنه إلى درجة الربانية، إلى درجة أن صافحته الملائكة رضي الله عنه وأرضاه بعبادته وقنوته لله رب العالمين. نسأل الله تعالى أن يتقبل منا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.